يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. صبحكم الله بالخير. شلونكم الغوالي متابعين؟ ربي يحفظكم. طلبوا الأخوة اللي يردون طبقة الحني يدللون علينا بيعنبه، بس صار عصب علينا انت. هاي راح اشوفك طبقة الحني وبخدمتك. شنو طبقة الحني ابوها غالي، بس خل امسح الشاشة. يلا ورجعت لك هسه اشوفك طبقة الحني. ذني زوج اشعل بصفر على طيرة صفراوية زقا حناني. هاي خذ لها سكرين. هاي الصورة، هاي اول زوج. بسم الله الرحمن الرحيم. لان الزوج ما يحتاج هذا الحني بصفهن واصفر، زقا حني واصفر. شوفوا يا عمي، اشعل بصفر على طيرة زلفين. هذا ابنهن حني بعد. هذا الفحل كان الطير تمام كعكله، المهم تشبه هاي نفسها. طير تمام كعكله تشبه هاي طيرته. هاي طيرته. شوف هذا الفحل بدرنج وهاي طيرته. وبنهن حني، يا هو ابنهن هذا ابنهن تمام كعكله. شوف يا عمي، هذا بيطخه ما صعدته فوق. دور حناني. هذني الطيور زقا حناني. هسه طبقت طبقات جديدة بيضا. لأن الزوج يزقن حني إن شاء الله. رحمة احنا نقول إن شاء الله، لأن الزوج خلصانين من الأكل. لأن الزوج زقن تك ما علينا به، لأن عندنا فرخات شوية كبرن. أما شوفك إياهن مو تدلل. لأن بنات هاي الصفرة على هذا البدرنج الأبيض جوا التور خليهن مهم. لأن الزوج يزقن حناني. مبينات خوش. بعد يا زوج يزقن حناني. طبقات جديدة عندي. لأن الزوج إن شاء الله 100% يزقن حناني. بس شوية الفحل خلي يشوفونك. هذا بدرنج على هاي الطيرة إن شاء الله. لأن الزوج إن شاء الله يزقن حناني. لأن الزوج إن شاء الله، نقول إن شاء الله. بس اللي ثبتن زقن حناني شوفت لك يعني بهاي بداية الفيديو. ذني جواهن زقهن، وهذن أول زوج هم موجود زقهن. يا الله، اللهم صل على محمد وعلى محمد. الفرخات هاي البيضة الثانية، هاي بنقرة. بعد هاي الطبقات الجديدة موجودة. الطبقات الجديدة. هذا الاصفر ما صعد. هذا الاصفر الزراي ما دشرته وياهن. وهذا الحني ما دشرته وياهن في رده. ما يفيدني شو اسوي بيه. بعد ايش عندنا؟ عندنا هنا فرخات. بعد لأن زوج فرخات. هذا واحد. اصبر عليه خلي يشوفون وجهك. وذاك اخوه. بس اصبرنا يا اصبرنا. شوفون هذا واحد. تعال لا ممنوع الدخول، ممنوع الخروج. لأن زوج جواهن. لأن جوان فرخات. طبعا ده ندايات. خلي جوان فرخات بعد. ياهن لأن جواهن فرخ واحد. هاي الطبقات. اي سؤال عندكم اكتبوا. امور الغالي حبيبي وصديقي والمتابع، افضل متابعينا طبعا صياد الاموري، حسن فاضل، علي فاضل العفو، حماده صديق الطيور، علوش الزيداوي، عباس الزيداوي، ابو التاك عمي. طبعا هواي متابعين اخاف انسى اساميكم. اللي يعلقون ذولا دائما اذكركم وانا بخدمتكم. ايش عندنا؟
سألني على بدرنج مطوق، على بدرنج مطوق على طيرة صفرة. شوف إذا مثل ذني، إذا مثل ذني أبيض، هذا ذيله حمار، هذا مخلف، هذا ما شامر ذيله، هذا مخلف ما شامر ذيله. لا أنا من هذا أوف، هذا أوف، هذا مثل ذني بيضة طيرة وطوق فحلها أصفر. هذني زقن عندي تك شكري حيرن ذني، أوفنا من ذني. ذني الفحل أبيض، كله أبيض بدقات خفيفة وطيرته صفرة. زقن لي زوج حمر، وهذين هسه فرخاتن. بعد عندنا بدرنج، بدرنج عندنا هيك بدرنج، هيك بدرنج اموري، هيك بدرنج. بعد الصبغة مالته حبيبي، الصبغة مالته صفراوي فاتحة، مو حابسة، مو رماني. ذني يزق لك ان شاء الله حناني 100% اموري. هاي الطبقات شوفن، هاي شاملية بالاج وشاملي باسود، وبقيتين ابدزق بيضة، يمكن الطيرين بيضة. عشنا ذني زقن احمر، احمر. هذا ابنهن يمهن زين، وبناتي فوق صعدتهن زوج، واحد بدرنج واحد احمر ذنك الفوق، وهذا احمر بس. بعد شعدنا طبقات، بعد ياهن شوفك ياهن. لا مو ذيك، ذاك اشعل احمر، ذاك اشعل احمر. بدرنج، البدرنجات هاي الطبقات مال البدرنجات. بدرنج ابيض التدور يا البدرنج الابيض. المهم اذا البدرنج مالتك الدقة مالته فاتحة مثل هذا الفحل، مثل ذاك الفحل، يعني شلون مو حابسة. ها خلينا نشوفك الفرق بين الحابسة والفاتحة. هسه هذا حابسة، شوف شوف مالت رماني، هذا رماني. هسه طببك، شفت هذا دقته حابسة يعني رماني. تعال حبيبي اموري، هاي الدقة عالضوء فاتحة، يعني هذا بنات ترهيم، لان هن بنات الترهيم. فانت اذا تريد تطبق واذا حصلت هيجي لا تفوته، اشتريه، لا تفوت هيجي طير، اشتريه طير بدرنج صبغته فاتحة صفراوية، اشتريه لا تفوته. مو اهم شي ترى الفلوس، اشتريه يا ولد. تعال بابا تعال. هاي الثاني هذا قلت لك عليه، هذا حابسه، هذا يزق احمر، ذاك يزق حني. هذا يزق احمر وذاك يزق حني. طيرتين متاخرت ما بيضت، ما ادري ليش. المهم فاللي يسأل على الطبقات، هاي الطبقات، هذا يزق حني، هذا يزق حني. شهود وياه، هاي بناته تدرون بين اعطيت له ابو سجاد، موجودات هسه معد فوت زوج من بنات ذني، لان ابو سجاد تمرضت طيوره تدرون، انصابت كلها ماتت من 90 ما بقى 20 رجال، شالهن جابهن الطانيان عمود عالجهن. بعد اسمى اشوفك اياه ابنهن، هذا ابن ذني. شوف راح اقطع التصوير من ذني، شوفهن زين نضوبة. راح اقطع هنا وراح اشوفك ابنهن، راح اصعد فوق اصور لك ابنهن تدلل. شوف هذا ابنهن، باعه هذا ابنهن، مرضهن بناتهن. المهم ان هذا عندي وجبه ناكله مرضى، هاي يدرون بيه الجماعه مال اخوي. بعد صبغته شوفه زين، صبغته زينه. هذا ابن ذني، اذا تريد تطبق
اطبق باع الفيديوهات القديمة. شوف الطبقات اللي زقين حناني زين، وانا بخدمتك. هاي الفرخات طبعا فاتح الباب انا من الصبح الها. هاي الفرخات، هاي العرافل بيهن. هذا شعلب احمر، انجوازي 3، شكريات زوج، عرافل 7. يلا نقطع. هذا التصوير مال اليوم بس مال الخانات، ردت اصور لكم اياهن وبخدمتكم. لا تنسون اشتراك، لايك، صعد القناة، انشروها. راح نطب السنة الثانية عليها وكل شي ماكو، يعني 1000 مشترك ما واصله. يلا في امان الله.